السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الجديد من البروجي ديالنا اللي هو قلنا ابليكاسيون جيستيون دو لوكاسيون دو فواتور لارافيل 6. فبقات لنا شنو بقى لنا نديرو لا سوبريسيون. فلا سوبريسيون بكل بساطه عندي هنايا ديجا لا فونكسيون اللي كتريكوبيري بها لا فواتور، فاللي كتجي الايد ديالها اوتوماتيكيا كنريكوبيريها كنسبريميها. من بعد ما كنسبريميها كنريتورني لوتيليزاتور لاباج اللي هي ديال لادمين اللي هي اندكس مع الفواتور بانها راه سوبريمي. فانا غادي نجي للاندكس هنايا، غادي نرجع فين عندي فين عندي لو ليان اللي هو هذا. فهنايا في لا سوبريسيون فمن المستحب انك ديرها يعني سو فورم ديال انك تزيدها على شكل فورم. فهادي يعني من التوصيات اللي كيوصيوها لارافيل في لا دوكيومونطاسيون هو انك فاش دير لا سوبريسيون فديرها بالفورم باش تكون سيكوريزي. فبالنسبه للفورم اللي غنمشيو لها غادي نمشيو للفورم اللي تدينا للروت اللي هو كارز مع ديستروي. هاد الروت هذا اللي كياخد الايدي ديال الكار اللي غادي نصيفطو لها. الايدي هو هذا. عندي الميثود بوست، وهنايا غادي ندير CSRF، ندير توكن. وهنايا عاد غنجيو غنزيد هاد لو ليان هذا. فهاد لو ليان غادي نردوه على شكل بوطون. البوطون هادي التيب ديالها غادي يكون هو السابميت. فاش نكليكي عليها عاد غادي تديني ولا غادي تسبريمي لا فواتور اللي كليكيت عليها. فدابا رجعنا درنا هنايا اكتواليزي. ففين راني؟ انا راني في ادمين. فإلا جينا دابا واخا هي هبطت لهنايا، ولكن مثلا بغينا نسبريميو هذا. فإلا كليكيت عليه كيقولك post method is not supported في هادي. فغادي نجيو عاوتاني بنفس الطريقة. فقلنا غادي نديرو لا سوبريسيون. فغادي نزيدو قلنا كيف درنا لهي غادي نبقاو الميثود فيلد، يعني باش تعرف لارافيل بانني غادي نسبريمي فكنقول ديليت، يعني غادي نديرو لا سوبريسيون باش ما يعطيناش بان الميثود بوست نوت سيبورتد. فإلا درنا اكتواليزي فكيعطينا نفس الايرور، ولكني غادي نعاود نرجع للادمين حيت راه هو دابا واخا كيبقى نفس يعني بقى مونروجيستري نفس الاخر. فإلا جيت بغيت نبدا نسبريمي هاد جراند فيلتر داكشي اللي هو الايد رقم 3. فإلا كليكيت على سوبريمي فهو ردني للادمين فواتور سوبريمي. فكيتسوبريما. فدابا لا سوبريسيون عندنا خدامه. فكنظن بان كلشي خدام. ما عرفتش ما عدا الا نسيت شي حاجه. فإلا نسيت شي حاجه خليها لي في كومونتير. فكلشي خدام. ممكن انك تشوف مثلا السيارات اللي زدنا دابا بليماج ديالهم، فممكن انني نشوفهم. ممكن انني نبحث على رونو مثلا كليو كيف شفنا من قبل. فما عرفتش علاش هاد الايرور، ولكني كانت خدامه في كنظن بانها خدامه في الاندكس. شي حاجه ماشي هي هاديك وصافي. فإلا درنا رونو كليو ودرنا فاليدي فكيعطيني هنايا. غير هو كنظن في شو كاين شي اشكال تمايا. الا جيت شو كارز فين كاينه الفورم اللي هي هادي. فهنا فقط نسيت انا مزدتش الروت. كنظن الا بقيت عاقل فغادي نعاود نرجع
لاباج اللي هي اندكس، حيت انا نسيت السمية د الروت. فالروت هو هذا، يعني كيدي لنفس الروت اللي هو اندكس. ولكن ملي كنظن هنايا غادي يعاود يردنا، يعني فإلا درنا اكتواليزي فعطانا هاد الكليو وحدة. مثلا إلا شفنا هاد الكليو هادي ومشينا مثلا لهنايا وعزلنا مثلا السيتروين ودرنا اكتواليزي، فكيعطيني expired. علاش expired؟ حيت نسيت CSRF اللي هي التوكن. داكشي علاش كيعطيني expired. فإلا عاودت رجعت ودرت دابا فمازال كيعطيني نفس لاباج. خصني ندير اكتواليزي لاباج باش عاد ياخدها بعين الاعتبار. فإلا درنا رينوكليو درنا فكيعاود يردني لاباج اندكس ويعطيني ريزولتا اللي لقى. فكنظن كلشي راه خدام. بالنسبة لاجو خدامة، ريزيرفاسيون راه خدامة. فإلا كان شي إشكال ولا شي إيرور ولا شي حاجة اللي أنا مشفتهاش ولا شي حاجة اللي بغيتي نتا تزيد، ممكن أنك تموديفي تزيد بزاف د اللعيبات اللي راني سبق لي وهضرت عليهم باش تزيدهم. فراني سبق لي وهضرت على بزاف ديال الحوايج. مثلا هنايا الكوموند تاجوتات، قلنا ممكن انك تاجوتي بحال دابا لي جورني، تزيد واحد لو شونجور تدير فيه شحال من نهار. مثلا هنا من 11 ل 13 يومين، تجي يومين ودير 300 فوا يومين وتعطيك هنا 600. وهنايا بالنسبة لهاد لا سوبريسيون ديال الكوموند ممكن انك تزيدها. بغيتي نزيدوها هنا راسنا كاع. بالنسبة لا سوبريسيون غادي نمشيو للبروفيل. هنايا البروفيل فمعرفتش بعدا واش عندي شي باج سميتها البروفيل ولا ما عنديش. انا راني غير كنشير على الله، حيت راني انا دابا البروجي راه شحال هادي ما خدمتو. فاش كنغيب على شي حاجة بزاف د الوقت يعني مكنسى، حيت اصلا الراس عندي عامر بزاف ما كنعقلش بزاف. فغادي نديرو نفس هاد الفورم هادي اللي عندنا هنايا. بالنسبة لهادو حقا نسيت اللي جاو هكذا وحدة من فوق وحدة. ممكن انك تزيد الكلاس وتسميها ديفليكس، وهنايا فليكس رو ونديرو justify content center نسونطريوهم. وبالنسبة لهذا الأول، هاد لو ليان هذا الأول باش مبقاش لاصق مع هذاك، ممكن نزيدو واحد المارجين رايت ونعطيوه 2. فهادي غير بالنسبة لهذاك. وبالنسبة لهاد الشو هادي ديال الكارز نحيدوها. إيديت ما عندي ما ندير بيها، هنا ما عندي ما ندير بيه. فهادشي اللي ما عندي ما ندير بيه كاع نحيدو. نجي لهنا وغادي نزيد الفورم ديالي ديال لا سوبريسيون، وغادي نجي لهنا وغنقول مثلا users command، ولا نديرو مثلا نسميوها commands destroy يعني نسوبريميو واحد الكوموند destroy ونعطيوها الايدي ديال السيارة، اولا نعطيوها الكوموند ايدي. نعطيوها الكوموند ايدي، يعني نعطيوها حنا 2 كاع. نديرو واحد الاراي غادي نعطيو فيها الكوموند ايدي، وهنايا خصنا حتى الكار ايدي باش نعرفو اش من السيارة اللي غادي نسوبريميو يعني الكوموند ديالها. وهنايا دالات غادي تبقى هي. فبالنسبة لهاد الروت هادي غادي نزيدوها حتى هي. فين عندنا داك لي كوموند؟ عندنا هنايا في الكوموند هذا. غادي نجي لهنا وغادي نزيد واحد الروت اخر نسميه كات.
ايوا get ولا نديروه حتى post ماشي مشكل post. هنايا عندي الكوموند اول بارامتر يتخص نمشيو لي بارامتر مرتبين على حسب شنو عندك هنا. فهنا اول واحد هو الكوموند id وموراه عاد الكار id. فهذا نسميوه كوموند id ومن بعد منه كاين البارامتر اللي هو كار id. وهنايا غادي نجيب بلاصه كرييت ندير مثلا دالات. وهنا كوموند كنترولر نسميوها مثلا نسميوها delete user commands. وعاد هنايا نعطيوه السمية اللي سميناه لهيه. شنو سميناه؟ كوموند اللي سميناه عندنا هنايا كوموند ديستروي. عطينا السمية ديال كوموند ولكن ما نسميوهش كوموند ديستروي نسميوه كوموند delete باش ما يتخلطش مع الكوموند ديستروي اللي ديجا راه كاين تما. فغادي نجي لهنا لهاد الشو هادي غادي نردو ديليت. فإلا جينا دابا درنا اكتواليزي غادي تافيش عندنا لو ليان ديال لا سوبريسيون ولا البوطون. قالك undefined variable car id. فهنايا هنايا غادي نصيفطو الكوموند كار id مادام انه معندناش كار id ماشي مشكل نريكوبيروه من الكوموند. فعندنا الid ديال الكوموند والid ديال السيارة. فإلا عاودنا رجعنا درنا اكتواليزي فعندي الروت delete not defined. وخا انا راني زدتو commands delete واش غلطت فيه ولا كيفاش. commands اس. وهذا بالنسبه لهاد الفونكسيون عاد غادي نزيدها من بعد. غادي نديرو اكتواليزي عاوتاني مره اخرى. فهادي نلقى هنايا الاخر ديالي. وإلا مشيت للادمين اللي هضرنا على هادو اللي جاو وحده من فوق وحده فغادي تلقاهم بانهم رجعوا فاش درنا داك ديسبلاي فليكس فهما ولات وحده هادي فقط يعني غير للتذكير. فدابا غادي نمشيو للكوموند كنترولر. وفهاد الكوموند هذا غادي نزيدو الفونكسيون اللي هضرنا عليها ديال لا سوبريسيون. غادي نزيدو public function اللي هادي. وغادي نقولو بانها كتستقبل لنا فنديرو هنايا الاي دي. غادي نريكوبيريو الكوموند اي دي باش ما يتخلطوش علينا. الكوموند اي دي وعندي شنو هي الاخرى الكار اي دي. فاش غادي نريكوبيري هاد الكوموند اي دي والكار اي دي اول حاجه غادي نديرها هي غادي نريكوبيري الكوموند. غنقول الكوموند هي الكوموند فمعرفتش منين جات هاد البيع شريها. فهنا راني ناسي غير الدولار ساين. فغادي نقول find or fail وغادي نقولو بانه بغيناك تريكوبيري لنا الكوموند مولات هاد الايد هذا. اون فوا غادي نريكوبيريو داك الكوموند هاديك غنقول if غادي نتيستي بعدا خص السيارة يعني خص الكار اي دي يكون كيساوي لهاد الكار اي دي. هذا كار اي دي خص يكون كيساوي. فإلا كان كيساويه عاد غادي نسوبريمي الكوموند. غنقول كوموند delete وغادي نروتورني لوتيليزاتور. غادي ندير return redirect. غادي نصيفطو لوتيليزاتور للروت اللي هو users.profile مع الايد ديال لوتيليزاتور ومع هادي بانه راه سوبريمي. فإلا جينا دابا درنا اكتواليزي فغادي نديرو نسوبريميو.
قالك the method delete is not supported for this route. فغادي نعاود نرجع هنا للشو، وهنا عندي delete، وهنايا في الروت. فهنايا فين عندي الايرور حتى ديال قبيلات، هو انني كنت داير بوست. فحتى هنايا في لا سوبريسيون ديال ولا في لا موديفيكاسيون فكان خصني ندير بوت ماشي بوست فاش كان كيعطينا ايرور فاش زدنا داك الميثود، ولكن ماشي مشكل. فهنا دير روت ديليت، فهنايا ماشي روت، هنا بوست، هنايا فين ديليت. فهاد الروت هذا التالي اللي زدنا بلاصة بوست دير ديليت، فحيت كنسوبريميو. فداك الشيء علاش انا عطاني داك الايرور غير نسيت. فانا بلا ما تحتاج انك تزيد هاد الميثود هادي ماشي مشكل. حتى هنايا كنظن بلا ما نحتاج نزيدو هاد الميثود هادي. باش الا جينا دابا درنا اكتواليزي، فدابا هو رجعني كوموند سوبريمي وهي تسوبريمات. فهذا ما كان في هذا البروجي هذا. المهم كاين بزاف ديال الحوايج ممكن تزيدهم. ممكن تزيد البروفيل لوتيليزاتور، ممكن تزيد هنا في لي كوموند ستاتيو ديال الكوموند باش يعرفوا الستاتيو ديال الكوموند ديالو واش فاليدي ولا ماشي فاليدي. الا تفاليدات مثلا نقولوا له دوز عندنا غدا ولا عادي، ولا دابا نتصلوا بيك ولا شي حاجه. تقدر دير تزيد بزاف د اللعيبات اللي تزيدهم هنايا. فغادي نوقف ونشوفوا في بروجي جديد. ما تبخلش علينا جيم بارطاجي. كنتي اول مره كتشوف هاد القناه ابونا لنا في لاشين، ونشوفوا في بروجي قادم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.